بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ذي الملك سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العزة سبحان ذي العزة والعظمة. سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة. سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي سبحان الملك الحي الذي لا ينام. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. سبوح قدوس سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير.